اشوفكم موديل بنطرون ابدا ما راح تلقون من عنده بغير مكان، بس حصرا يم الكوخ. الموديل كلش حلو، القصة مالته تجنن وسعره بعد احلى. خلي اشوفكم هنا، يكون بهالشكل بهذا اللون الحلو اللطيف. تشوفون القصة مالته شلون حلوة، وسعره ايضا حلو، بيه بعد قصات مختلفة راح اشوفها لكم. طبعا يكون بهالشكل بهاي القصة باللون الاخضر، اسمعوا لي الجمال. سعره 22,750 فقط. ايضا توفر بيه اللون الوردي، بس تشوفون القصة شلون حلوة، وما احكي لكم على جمال الخامايه من هاي الحلوة اللي ما تضايق، اللي توالم جونا الحار طبعا. وهذه القصة ايضا اللي وفرناها لكم بهذا اللون الحلو. خلي اشوف لكم سعره. سعره هذا الموديل يكون 20.5 فقط. متخيلين الاسعار يا بنات؟ اسعار كلش حلوة ومناسبة بالنسبة لهيج بناطير وهيج قصات تجنن. هسه راح اشوفكم البدي اللي انا لابسته، اللي يكون بهالشكل بهاي الفيكه الحلوة. طبعا هذا البودي داخل ضمن العرض مالتنا، سعره يكون 13، خليني اشوف لكم اياه، سعره يكون 13,750 فقط، وتقدرين تاخذين قطعتين بسعر 13,750. اذا حبيتوا هذا الموديل تقدرون تطلبوه عن طريق الاونلاين.